يا غصن رقى مكللا بالذهب، أفديك من الرساد أمي وأبي، إن كنت أسأت في هواكم أبدي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي. يا غصن لقى مكللا بالذهب، أفديك من الرساد أمي وأبي، إن كنت أسأت في هواكم أبدي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي. يا غصن نقى مكللا بالذهب أمر، أفديك من الرساد أمي وأبي، إن كنت أسأت في هواكم أبدي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا لنبي، فالعصمة لا تكون إلا